السلام عليكم، بخير، لاباس، مرحبا بكم والف مرحبا عند الصالونات المغربية عند هشام. بالنسبة لهذا الصالون هذا تكلفنا به بالريدوات، بالعود، بالثوب، بالماطا، كلشي في المدينة الجديده. تكلفنا ليه بالمسائل ديالو، بال bardage، بالمسائل. هانتوما كما كتشوفوا هنا كاينين جوج شراجم، وهنا درنا ليه ثلاثة ديال الفرماجات. عنده الصالون فيه العرض وفيه الطول، حاولنا نديروا ليه ثلاثة الفرماجات وخدمناه بالصاري ال beige taupe matelassé، خدمناه matelassé هو هذا اللي. تابعوا معايا في الفيديو ومرحبا بكم الف مرحبا عند الصالونات المغربية عند هشام. هانتوما كما تتشوفوا هنايا كاين هذا درناه départ بهاد les bandes هذا كما تتشوفوا معايا هنا بال rayé. حاولنا ناخذ هنايا délavé هنا في ال orange، دخلنا فيها ال mouliné، ما درناش ال cordon. هنا خدمناها كلها simple، صايرة دايره، هي ما فيهاش القطعة من هنا بهذا ال cordon. هنا ال départ كما تتشوفوا معايا درنا ليه هاد المربه هذه هكا بالجاجه والنقشه شي حاجة باليد، دخلنا في هذاك ال patinage. ال patinage هو هذا ال noir هذا، والصباغه ال doré ديال 800، والعود اللي خدمناها ديال 40. ال 40 هي العرض ديال العود كما تتشوفوا معايا هنايا، العود ديالو ديال 40 ماشي ديال 25 ماشي ديال 20. هنا بالنسبة للعود اللي تنخدموا به شي حاجة ديال رومانيا. العود ديال رومانيا اللي كاين دابا حاليا واخا زايد شوية في الثمن ما تيتشقق ما والو. كنا تنخدموا بالعود ديال فرنسا الاودي، من بعد تلقاو فيه مشاكل لا في الطبلة لا في les cendriers، لا في الاكثرية تلقاو غير في les cendriers وفي الطبلة داير، حيت هو تيتلاقى في الدورة. هنا كما تتشوفوا معايا هذا الصالون هذا هو الدخلة ديالو هو هذا. هنا كما تتشوفوا الدخلة ديالو درنا هذا المربه هذا، خدمنا ليه اربعة ديال الصندريات. حاولنا ناخذوا الفرماجه، الفرماجه كما تشوفوا درناها ورده والخديه ديالها ورده، وحاولت ناخذ ليها الكالدوا في هذا ال rayé اللي هو الباج في motif اخر بال mouliné. هنا ال matelassé، ال matelassé هو هذا ال uni هذا double couture، هذا matelassé ب la ouate، la ouate اللي هو غليظ 300 غرام بحال ديال ال couvre-lit باش تعطينا هذا ال bombage وتتبان لنا الخياطة. هنا حاولت ناخذ لها ال départ، départ هكا في ال rayé والخديه فيها ال rayé، والظهر درناه كله ورده وخدمناه بهذا ال cordon اللي تتشوفوا معايا هنا بهذا اللي هو بالحرير وذاك الكيبري بالصم. هنا كما تشوفوا معايا حاولنا درنا ليه ثلاثة ديال الفرماجات. ها هما الصالون تبارك الله ما شاء الله مع عريض وفيه الطول باش تيجي مكاري باش ما يهش لنا جوج طبلات. حاولنا نحطوا ال design ديالو exact 100%. هنا السداري الوسطاني كما تشوفوا معايا درناه ب les bandes، les bandes هما هادو باش ما يجينا. علاش؟ حيت الصالون فيه ثلاثة ديال الفرماجات، غتحاول تشوف فيه ثلاثة الشوفات. هنا تتشوف مثلا في الدخلة ديالو درنا départ، départ هو هاد البديه هذا. جينا السداري الوسطاني درنا فيه هاد المضمه هذه الوسط فيها متر ولا متر و10 بهذا ال matelassé، دخلنا فيها جوج كالدوات هكا فاليز، وخدينا فيها كالدوا هكا في ال beige بال mouliné. حاولنا ناخذوا هذا السداري هذا كما تتشوفوا معايا فيه les bandes بال matelassé باش تيجينا الصالون ما يجيكش ممل وفي الشوفه ديالو مريح. بتا تشوف هنا شوفه هنا شوفه moderne رومي بلدي. مرحبا بكم والف مرحبا عند صالونات مغربية. كما تتشوفوا هنايا خدينا هاد الخديه هذا face هنا بال bande، هاد les bandes اللي بالموزون هابط مع السداري، وحاولنا ناخذوا الظهر ديال الخديه اللي هو كله ورده. ها انتم يمكن لك تاخذ الصالون كله ورده بلدي 100%، تتخدموا ورده بلدي 100%. مرحبا بكم والف مرحبا. هنا كما تتشوفوا هذه النقشه شي حاجة باليد، patinage، patinage هو هذا اللون هذا ال noir، والارضيه ديالها صباغه. بغيتي تخدم بالصباغه تتخدم، بغيتي تخدم باللون ال noyer تتخدم، بغيتي تخدم بالعود اللون ديالو ال chêne تتخدم. تنتكلفوا بالعود بال matelas بالطبالي بكل شيء بالزرابي. هنا الزربيه كما تتشوفوا فيها هاد ال doré هذا بال beige، ال beige taupe، نفس الخدمة اللي خدمنا بها هي باش تيجي عاطي. هنا دخلنا فيه هاد les cale-dos les carrés في هاد l'orange هادو هانتوما باش يحمي. من بعد تبغي دير ال rose bébé، دير ال grenat، دير ال vert، دير الخضر ملكي، ما عندكش مشكل. هنا كاينين جوج سراجم كما تتشوفوا معايا، جوج سراجم. حاولنا ناخذوا اربعة ديال les panneaux في هذا ديال اللي هو شبكة doré، خديناها ب l'embrasse. L'embrasse ما تلصقوش نطقبوا في الحيط باش نخرجوا على الصباغه ولا على الحيط، تنحاولوا ناخذوها هكا في السكة ديال ال rideau. هنا لتحت ديالو كله مطروز ها انتم كما تتشوفوا، تيجي هابط على المخدة بواحد 10 سنتيم من اللور باش من بعد اللي جلس ما تيهبطش لك ال rideau من الفوق. هنا كما تتشوفوا تنخليو هاد la partie ما بين هاد ال rideau وهاد ال rideau مترو باش تعطينا الشوفه ديالنا كلها مطروزه. هنا خدينا هاد جوج بانوات لاقيناهم بهاد l'embrasse، l'embrasse هما هادو باش تعطينا الشوفه ديالها. فينا ما نشدهم ب l'embrasse وحده، حنا ما تشطرناش، حاولنا نديرو جوج l'embrasse. يمكن لك هذا بوحدو تحلو بوحدو وهذا بوحدو، ما لاقيناش الفوق باش من بعد هذا ال rideau لا بتخدموا لجهة اخرى تتخدموا لجهة اخرى. مرحبا بكم والف مرحبا. بالنسبة للمحل اللي عندنا حنا في حسن صغير 143، شارع حسن صغير 143 ضرب عمر، مقابلين مع البنك الشعبي. تابوناو معنا في صالونات مغربية عند هشام العظيمي هشام في الانستغرام، غتلقاو النمرة ديالنا في صندوق. صندوق الوصف وتابعوا معنا، صيفطوا لنا في الواتساب نجاوبوكم، نعطيكم les devis. تنديبلاصاو لاي مدينه، اي بلاصه، فين ما بغيتو تنديبلاصاو. مرحبا بكم والف مرحبا. هنا غندير لكم دويره في هذا الصالون هذا، هانتوما باش ما نطولش عليكم. جا هائل بال matelassé. ال matelassé هو هذا اللي هو les bandes. شفتوا الخديه كيفاش جات؟ ما شاء الله. هانتوما هذا الصاري فيه هذا اللون هذا، وفيه الكحل، وفيه ال orange، وفيه ال vert eau، وفيه ال blanc cassé، هذا ال beige taupe، وفيه الخضر، واحد الخضر royal زوين بالباج. هانتوما بالنسبة لهذه الزواقه هذه فيها اربعة ديال الشكالات، اربعة ديال اللوان. كما قلت لكم، فيها الكحل وفيها ال orange وفيها ال vert eau وفيها الخضيضر وفيها ال blanc cassé. مرحبا بكم والف مرحبا. تابوناو معنا في صالونات مغربية وديروا دويره معنا في هذا الصالون، حطينا في مدينة الجديده. هنا كما تتشوفوا معنا راه تنخدموا تا l'habillage. بالنسبة l'habillage كما تتشوفوا معنا تا هو انا غادي نصوروا ونحطوا لكم دابا تشوفوه. شي حاجة هائلة ما شاء الله، شي حاجة ما تطردق ما والو، ديال ديما ان شاء الله. يعني نتوما تابعوا معايا هذا الصالون هذا، ديروا معايا دويره. انا نعطيكم من الدخلة ديالو، ها هو. شفتوا شوية كي جا هائل. هنا خدينا لهم هاد الميربه، درنا فيها هاد الجاجه على اساس بغيتي دير صلايه، شي حاجه، ويفي، شي حاجه، تتلقى بعدا باش ما تبقاش هذاك l'espace ديالها خاوي. هانتوما هنا الصالون خدمناه جوج ثلاثة ديال les modèles، لا في الكوسانات لا في الكاريات لا في كل شيء، تتلعب به كي بغيتي نتايا. شفتوا هانتوما، باش ما نطولش عليكم مزيان. هنا كما تتشوفوا l'habillage راه تتلقاو في صندوق الوصف عندنا، تلقاو في الانستغرام. ها هو l'habillage تنخدموه في كل شيء، بالرخامه ديالو، بالمسائل ديالو. من بعد راه غادي نحطو لكم في الانستغرام وفي اليوتيوب. ومرحبا بكم والف مرحبا وبسلام عليكم، الله يهنيكم وتابوناو معنا، والنمره غتلقاوها في صندوق الوصف، وصيفطوا لنا في الواتساب وما يكون خاطركم ان شاء الله. طلبوا الله التيسير للجميع.